مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب دراي كف بالعسل والليمون. طبعا هذا العلاج يستخدم في علاج مشاكل الانفلونزا، البرد، تحسس القصبات، تحسس الحنجرة، الاحتقان البلعوم، القحة اليابسة. فعال في علاج مشاكل القحة اليابسة أو الجافة المصحوبة بالإنفلونزا والبرد. بالنسبة للاستخدام أثناء الحمل والرضاعة آمن. بالنسبة للجرعة مالته من سنة فما فوق، 3 مرات باليوم، 5 سيسي إلى 3 سيسي، 2.5 سيسي، حسب يعني إمكانية الطفل أو عمر الطفل إذا كان صغير. بالنسبة للأعمار فوق ال5 سنوات أو أكثر من 5 سنوات، 10 سيسي 3 مرات باليوم. ما يصير يستخدمونه مرضى السكري، يعني عنده ارتفاع حاد بالسكر أو ما منتظم، لأنه يحتوي على نسبة من السكريات. ومثل ما قلنا آمن أثناء الحمل والرضاعة، ويستخدم في علاج القحة اليابسة، تحسس القصبات، تحسس الحنجرة، الإنفلونزا، وأيضا احتقان البلعوم. إذا استفادتوا تابعونا، في أمان الله.